السلام عليكم، مرحبا بكم دائما عند حفيظ الرحايا من محل لمحل. اليوم جبنا لكم الالعاب باش تفرحوا ولادكم. نبداو بهذه الحاجة، عندنا هذه اللعبة وري لهم، هذه تنحي لك stress. هذا شوفوا الله يبارك فيها كاع les motifs، كاين في صبر برك، كاين عندك هذه les couleurs فيها ضوايا لداخل. بسم الله ما شاء الله، حاجة شابه. عندنا الفقاعات كما راكم تشوفوا هماك 10000 برك، 10000 برك، 10000. هاي يقول لكم 10000 منا. هذو شحال؟ 25. هذو 25000، هذو 25000 كيما ورينا لكم في البداية تاع la vidéo، حاجة شابه بزاف. عندنا هذه اللي تفكركم في الطفولة والجيل الذهبي، شابه بزاف، تخلي وليدك يرتاح بها خير من ما يحكم تليفون ويهبلك بالتليفون ويجي ادمان تاع تليفون. عنده هذه يلعب بها كيما الجيل الذهبي تاع بكري. والحاجة la plus importante اللي مهمة بزاف وسقساونا عليها بزاف، هذا واش راكم تشوفوا هنا، هذه تاع اللي يخدموا les bracelets. شحال كان ال prix تاعها هذه الخال؟ راهي 35000 برك. كاع العقاش اللي كاين، اشكال انواع الوان، كاع الاشكال، سلعه وسومه الله يبارك. هام ليك 35000 برك خوتي، تلقاوها غير عند بازار حفيظ الرحايا. في الالعاب عندنا هذه اللي راهم يحوسوا عليها بزاف تاع تخدم les bracelets. هام ليك الله يبارك كاع les motifs، يجي معاها سبيب تاعها اللي دير به les bracelets عندك، ويتباع هو وحده. كاين كل المنتجات كاع، كاين اللي يجي وحدها، كاين اللي يجي معاها. المهم كيما راكم تشوفوا هنا هذه 35000 برك الباطه هذه. عندك كاع les modèles كيما راكم تشوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. ونروحوا للصح الصح الصح، شوفوا لي من راكم تشوفوا واش كاين هنا كاع. 10000 ما شاء الله، 10000 10 10 كلش 10000. وريلو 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 10000 كاميو. فرح ولادك، فرح ولادك عند حفيظ رحايا فقط، تلقاو عندنا كل شيء، كل شيء 10000 منا. كابوسه 10000، 10000 ما تلقاها في حتى بلاصة. 10000 10000 10000. اعد الطفولة الى الاطفال، خليهم يعيشوا حياتهم ما شاء الله. طوموبيل 10000، كل شيء هذه 10000. الله يبارك الله يبارك ما شاء الله، مختلف المنتجات.